الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.